السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. فيديو هذه المرة مخصص للأساتذة، بالضبط الأساتذة المهتمين بالمستوى الخامس والمستوى السادس، يعني كل ما يخص المستجدات. حطيت هذا الفيديو في هذه الفترة رغم أنه عندي من أول سنة، فحطيته في هذه الفترة بالضبط لان يعني كاينين اساتذه اللي مقبلين على الامتحان المهني يعني للترقيه في يوم يعني في الشهر الجاي. كذلك كاينين يعني طلبه اللي كيستعدوا للمباريات يعني للدخول لمهنه التعليم. كنتمنى هذا المحتوى انه يفيدكم. هذا المحتوى كما كتشوفوا قدامكم هو من انجاز المفتشين الرائعين خديجه بن منصور وعبد المجيد زارور. هذا يعني غتلقاو سلسله ديال 3 الفيديوهات، وهي يعني اللي شفنا في التكوين اللي طيله 3 ايام بمدينه وسط الحاج، يعني بثانويه المرابطين. تناولوا من خلاله مستجدات اللي عرفها المنهج للمستوى الخامس والسادس على مستوى الفرنسيه. غتلقاو فيه حتى الطريقه يعني كيفاش خصك تقدم الدرس وشنو غادي تاكد. يعني هذا الشيء باش كنشوفوا غادي يفيد سواء الاساتذه اللي غيكونوا مقبلين على الامتحان المهني، الامتحان الكفاءه المهنيه او الامتحان المهني، وكذلك الطلبه الجدد. اذا نبداو. يعني كما كتشوفوا هنا غير لو بلان شنو كان خلال هذا شنو غادي تلقاو في هذا الشيء، يعني الكونتكست، البريزونطاسيون دو ديرنيير فيرسيون، كذلك هذا الشيء اللي كتشوفوا قدامكم هنا فوندمون. عندنا دومين داكتيفيتي، شوا méthodologique, une compétence annuelle, planification annuelle des apprentissages, organisation de la semaine pédagogique, évaluation, soutien, activité intégrée, la communication orale. إذا في هذا هنا غتلقاو كل ما يخص l'activité orale ou la lecture. Composante de la communication orale, stratégie d'apprentissage à l'oral ou démarche. هنا مقدمة، غنخليها شي شويه اللي بغى ياخذ منها شي فكره، غير مقدمه على في اطار هاد يعني المستجدات والطبعه الجديده وشنو هو الهدف منها. الكونتكست يعني حسب يعني الخطب الملكيه وداك ميثاق التربيه والتكوين، الرؤيه الاستراتيجيه، لي رابور ديال لي زيفالياسيون ناسيونال. يعني هادشي كامل اللي يدفعهم انهم يديروا هاد التنقيح او هاد التغيير في المقررات. البريزونطاسيون ديال ديرنيير فيرسيون هو ايوا. وهنا الفوندمون، un cadre porteur stable de valeurs, un apprentissage fonctionnel axé sur le développement des compétences, une approche fondée sur l'action, une action centrée sur l'apprenant ou l'apprenante, une approche qui exploite les tissus et les activités intégrées, une approche ouverte à la différenciation pédagogique, un apprentissage collaboratif, interactif et solidaire. Domaine d'activité, la compréhension de l'oral, la production de l'oral, la compréhension de l'écrit, la production de l'écrit. Choix méthodologique. Les 4 étapes principales هما هادو 4 ديال المراحل الضروريه. l'observation découverte، المرحله الثانيه compréhension، المرحله الثالثه l'application، والمرحله الرابعه évaluation. compétence annuelle غتلقاو هنا المستوى الخامس.
هما اهم لي كومبيتونس. comprendre et produire oralement, lire des textes courts, produire des textes courts. باش كنقولوا تكست قصير يعني من 5 ديال الاسطر، زائد لي تيب خصو يكون يعني à caractère informatif, narratif, descriptif, injonctif et explicatif. هذا فيما يخص المستوى السادس. كيضاف واحد لو تيب اللي هو argumentatif وبحال كيطوال لو تكست شي شويه. اما الباقي لي كومبيتونس بحال الخامس بحال السادس. هنا لا بلانيفيكاسيون انيوال دي زابرونتيساج المستوى الخامس. Unité 1, les Marocains du monde. Unité 2, devoirs et droits. Unité 3, les technologies de l'information et de la communication. Unité 4, les inventions et les créations. Numéro 5, unité didactique numéro 5, le monde des océans et de l'espace. 6, les jeux et les sports. هذا في الخامس. بالنسبة للسادس unité didactique 1 des civilisations universelles. هاد لي هذا هو اللي جديد، كنا بشحال هادي نفسهم كتلقاهم في الخامس والسادس. دابا هنا مختلف الخامس على السادس. هو التوزيع ديال الخامس، هذا تقدر تلقاه حتى في الاول ديال الكتاب ماشي شي حاجه. هذا التوزيع الخاص بالسادس. للاشاره اللي بغى هاد الدوكيمون فهو راه الاشاره يكفي تخلي ليا الجمايل ديالك تحت من الفيديو. ها لورغانيزاسيون دو لا سيمين بيداغوجيك. هذا بالنسبه للطلبه اللي كيستعدوا يعني الكونكور ضروري لهاد المسائل. كو راه لاكتيفي في الاسبوع شحال. النهار الاول خصها تكون واحد الحصه ديال الكومونيكاسيون اكت دو لونغاج اللي المده ديالها 30 دقيقه. النهار الثاني لا ليكتور المده ديالها 30 دقيقه. لا كومونيكاسيون اورال 30 دقيقه. النهار الثالث. الرابع داك الليكتور ب 25 دقيقه. النهار الخامس ليكسيك باش كنهضروا على لو بروميير جور. لاكتيفيتي الاولى كتكون الكومونيكاسيون والاكتيفيتي الثانيه كتكون ليكتور، يعني بجوج بهم عندهم 60 دقيقه 30. دوزيام جور عندنا 30 والغرامير 30. الكومونيكاسيون 30 دقيقه. الكونجيغاسيون 30 دقيقه. النهار الرابع عندنا لا ليكتور 25 دقيقه والاورتوغراف ديكتي 35 دقيقه. cinquième jour ليكسيك 25 دقيقه. البرودكسيون دو ليكري 35 دقيقه. واخر يوم اللي هو ليكتور ديكسيون ولا البرودكسيون دو ليكري، يعني سيمين 1 و 2 1 و 3 و 5 كتكون فيهم ليكتور ديكسيون. بالنسبه لا سيمين 2 و 4 كتكون فيهم لا برودكسيون دو ليكري. وكان عندنا بروجي دو كلاس 30 دقيقه. نفس هاد البلانيفيكاسيون او د لورغانيزاسيون نفسها الخامس والسادس. هنا غادي نهضروا على ليفالياسيون سوتيان. نهضروا على ليفالياسيون دياغنوستيك وليفالياسيون فورماتيف وليفالياسيون سوماتيف. لو سوتيان انواع ديال الدعم. وهنا لي زاكتيفيتي انتيغري. دابا الجزء الثاني اللي خاص بلا كومونيكاسيون ضروري من مقدمه.
composants de la communication orale, la réception de l'oral ou la production de l'oral. Stratégie d'apprentissage à l'oral. هنا لي زيتاب هذا مهم جدا. avant l'écoute, pendant l'écoute, après l'écoute. والobjectif ديال كل étape واستراتيجي ديال كل étape. من بعد غنشوفوا شحال من سيونس في كل، مثلا افون ليكوت كتكون في السيونس الاولى، بوندون ليكوت شحال من حصه فيها، ابري ليكوت شحال من حصه فيها. لي استراتيجي دو بريز دو بارول. ها هما عندنا هاد لي استراتيجي. كنعاود ناكدها، يعني هاد الوثائق اللي غتشوفوا في هذا الفيديو جوج اللي موراهم يعني دي بريزونطاسيون زوينين مخدومين، يعني اي واحد عنده المستوى الخامس والسادس او لو محتاجهم يخلي الجمعي ديالو تحت من الفيديو غنصيفط ليه. ها لي زيتاب لوبجيكتيف. هذه اون غومارك تقدر تقراوها فاش نصيفط لكم. ديمارش. Deux objectifs de communication par unité. Un seul objectif de communication sur 2 semaines, 2 séances de 30 minutes par semaine. 8 séances. الحصة الأولى كتكون فيها avant l'écoute، يعني l'étape d'observation découverte. faire observer ضروري ما كان داك باش كان يعني الانطلاقه سوا بوستر سوا فيديو سوا اللي كان لوبسيرفاسيون، يعني بوستر دي زيماج سور لو ليفر ولا اي حاجه. aider les élèves à anticiper les événements et formuler des hypothèses à l'aide des questions de la rubrique. راه كيكونوا عندنا في الروبريك j'observe et je découvre. السيونس الثانيه كتكون فيها بوندون ليكوت، يعني الحصه الاولى ما كيسمعوش كاع، الحصه الثانيه كتكون بوندون ليكوت. faire écouter le support 2 fois au minimum. poser des questions afin de vérifier la compréhension globale. يعني في هذه الحصه الثانيه كتكون عندنا داك الريسبسيون والكومبريهنسيون. الحصه الثالثه science, production. Faire écouter le dialogue afin de localiser l'acte de communication, ainsi que les moyens linguistiques, déployer lexique et structure, proposer des situations. يعني من science 3. Quatrième science, évaluation, remédiation. وعندنا لا كونكلوزيون هنايا. راه ما درتش قراءة حنون، درنا غير اطلالة واطلاع سريع فقط عليه.